الوحدة اليمنية ليست سوى مؤامرة. ابصروا لنا حل في هذا البرادوني. كيف تعامل الشاعر اليمني الكبير عبد الله البرادوني مع سلطة الرئيس الراحل علي عبد الله صالح، تلك السلطة التي عاصر منها البرادوني 21 عاما حتى وفاته في أغسطس سنة 1999. سنحاول في هذا الفيديو التقاط صورة مقربة لتلك العلاقة التي جمعت بين شاعر يرى ببصيرته لا ببصره، وبين رئيس يشهد له خصومه قبل مواليه بالقوة والدهاء، رسما تتنوع ألوانه بين القصة والموقف والطرفة. ننوه في البداية أن بعض المواقف البسيطة التي تحدث عنها البرادوني بنفسه سنحاول تجسيد القليل منها عبر تقنية الذكاء الاصطناعي فقط حتى نضع المشاهد الكريم بالقرب أكثر من الموقف أو الحدث الذي نتحدث عنه. ذكر البرادوني في كتابه تبرج الخفايا أنه في نهاية السبعينات وبعد تولي الرئيس صالح الحكم بأكثر من عام، كانت بعض الأسر والعائلات تتوارث لقب القاضي في أبنائها كما يتوارث السادة لقب السيد، أي أن الأب يكون قاضيا ويورث لأبنائه هذا اللقب حتى لو لم يمتهنوا القضاء أو يمارسوه. ولهذا طالب البرادوني بإلغاء لقب القاضي ما لم يمتهن القضاء لأنه لقب مهني، أسوة بإلغاء لقب السيد. أراد البرادوني بتلك المطالبة أن يجس بها نبض السلطة الجديدة، سلطة الرئيس علي عبد الله صالح. وحسب ما كتبه البرادوني في كتابه تبرج الخفايا صفحة 729، فقد استجابت السلطة بالفعل لتلك المطالبة وطبقت في أول نشرات المساء من إذاعة صنعاء. وذكر أيضا أن أول من احتج على ذلك هو عبد الكريم العرشي نائب رئيس الجمهورية حينها، مطالبا بعدم إلغاء اللقب اقتداء بالقاضي عبد الرحمن الإرياني، ليرد عليه البرادوني بالقول: ما هذا موقف اقتداء، لأن إلغاء ثمرة التخلف هي أولى وأهدى من اقتلاع جذوره. البرادوني لم يهاجم صالح بالاسم، لكنه كان يوجه نقدا سياسيا واجتماعيا وثقافيا عميقا للنظام الذي حكمه، وكانت جرأته في قول هذا الكلام من داخل صنعاء وأمام رجال الدولة دون أن يتم قمعه أو مساءلته، نظرا لمكانته التي لم يجرؤ نظام الرئيس صالح أو الأنظمة السابقة أن تمسها. سنبدأ الأمر بموقف ظريف للبرادوني رواه الدكتور علوي عمر بن فريد في مقال له، يقول: في سنة 86 كنت في سوريا وعلمت أن الشاعر عبد الله البرادوني موجود في دمشق لطباعة كتابه اليمن الجمهوري، وذهبت للقائه ومعي عبد الله الأبيض ومحمد المؤيد. في ذلك اللقاء الودي بدأ البرادوني يقص علينا بعض النكات والمواقف التي تعرض لها في حياته، وفي لحظة طرافة قال لنا البرادوني: أسألكم بالله، هل أسماء رؤسائنا في اليمن مناسبة؟ علي عبد الله صالح، علي ناصر محمد. عندما تسمعها كأنها من برنامج ما يطلبه المستمعون، لكن اسمعوا اسمي، أنا عبد الله البرادوني، اسمي يملأ اللب. ثم استدرك البرادوني بطرافة وقال: بيني وبينكم أنا اسمي عبد الله صالح الشحف. في عام 1990 رحب البرادوني بالوحدة بين الشمال والجنوب، لكنه عبر في أكثر من مرة عن عدم رضاه بالكيفية التي قامت عليها الوحدة اليمنية، وحذر من أن تتحول إلى تقاسم سلطة بين شخصين، في إشارة إلى علي عبد الله صالح وعلي سالم البيض. يقول البرادوني في حوار صحفي: قبل الوحدة ألقيت محاضرة في نادي الصحفيين بالتواه عدن، قلت لهم فيها: هذه أي الوحدة أولها فرحة، لكن آخرتها حروب طاحنة، وقد تكون التواه هذه المنطقة التي نجلس عليها الآن هي التي ستطحن أولا، وترقبوا ذلك بعد 3 أو 4 سنوات. بل إنه في عام 1990 عندما تم الإعلان عن الوحدة كتب في نفس ذلك العام قصيدة أطلق عليها اسم ربيعية الشتاء،
قصيدة ملحمية مكونة من 126 بيتا، يرى البعض أنه تنبأ من خلالها بالكثير من المآلات التي ستحدث للوحدة وللبلد مستقبلا. مثلا يرى البعض أنه تنبأ فيها بحرب العليين علي صالح وعلي البيض، عندما قال: يا بنت الضهض مضي قولي لنا أي علي سوف يخصي علي. وهو ما حدث بعدها بسنوات 4 فقط باندلاع حرب 60 يوما في صيف 1994. بل إنه أشار في ذات القصيدة إلى أن من سينتصر في تلك الحرب ويختلي بالسلطة لن يدوم حكمه أكثر من 20 عاما، وهو ما حدث في عام 2011 وبشكل متقارب جدا مع المدة التي حددها عندما قال: 20 عاما سوف تأتي غدا، ما اسم الذي كان بها مختلي. كعادته مع كل من عاصره من رؤساء البلد، لم يدخل البرادوني في صراع مباشر شخصي مع علي عبد الله صالح، لكنه لم يظهر أي انحياز لنظامه، كما لم يظهر أي انحياز لأي مكون من مكونات المعارضة. كان دائما يحافظ على مسافة نقدية، فلا هو في صف المعارضة السياسية الحزبية المباشرة، ولا هو ضمن دائرة الولاء للسلطة. بعد انتهاء حرب صيف 94 أجرت صحيفة السفير اللبنانية حوارا صحفيا مع الشاعر الكبير عبد الله البرادوني، وكان البرادوني في ذلك الحوار صريحا وجريئا في نقده للوحدة ثم للحرب الأهلية التي انتهت قبل عام من حينها. من أقوى تصريحاته في تلك المقابلة عندما قال أن الوحدة اليمنية لم تكن سوى مؤامرة، إذ أنها في مرحلتها الأولى كما يقول كانت مؤامرة على جنوب اليمن، وفي مرحلتها الثانية يقصد بعد حرب 94 أصبحت مؤامرة على اليمن كلها شمالا وجنوبا. وعندما سأله مراسل السفير: هل تقول أن الأحزاب كانت راضية بالحرب؟ رد البرادوني وقال: لا تظن أن المؤتمر أو الإصلاح هو الذي يحكم، الذي يحكم هو علي عبد الله صالح، لأن الحكم عندنا رئاسي وليس وزاري. ذلك الحوار قد أثار حفيظة السلطة، وحسب كلامه في حوار آخر أنها بدأت تضرب حصارا حوله، وأصبح وصول الصحفيين العرب والأجانب إليه صعبا، إذ أنهم حسب كلامه لابد أن يمروا أولا عبر قنوات الرئاسة علي حسن الشاطر وعبد بورج. الشاعر عبد الله البرادوني في حوار له مع صحيفة الوحدة روى موقفا حصل له مع الرئيس علي عبد الله صالح، مفاده أن صحيفة الرأي العام الكويتية أجرت معه حوار سنة 95، وكان البرادوني كعادته جريئا في آرائه السياسية وحادا في نقده. وعندما قامت الصحيفة بنشره في الذكرى الخامسة لتحرير الكويت، قرأه الرئيس صالح واتصل ثائرا بالشاعر عبد الله البرادوني ليسأله عن صحة ما نسب إليه في ذلك الحوار. يقول البرادوني: فأجبته: لا أتذكر تفاصيل، لكنها كانت مقابلة حول الثقافة والأدب. أنهى الرئيس المكالمة ظنا من الرئيس أن الجريدة الكويتية ربما قد حورت كلام البرادوني أو غيرته، ويبدو أن الرئاسة تواصلت بمراسل صحيفة الرأي العام في صنعاء الذي بدوره أرسل لها نسخة صوتية لمقابلة البرادوني، واستمع الرئيس إلى إجابات البرادوني منطوقة بلسانه، فتيقن أن الجريدة الكويتية نقلت كلام البرادوني بأمانة ولم تضف أو تحور في كلامه شيئا. يقول البرادوني: هنا عاود الرئيس اتصاله بي في الليل وقد زادت ثورته، وقال لي معاتبا: يا أستاذ عبد الله، الكلام فعلا طلع كلامك. الصحفي سأل وأنا جاوبت. كيف تسمح له أن يسألك أسئلة كهذه؟ ليش ما تضع أسئلة المقابلة أنت بنفسك؟ إذا وضعت الأسئلة أنا فمن سيجيب عليها؟ للعلم فقد تم طباعة الأعمال الشعرية الكاملة للبرادوني في مجلدين من 1680 صفحة يتضمنان كافة دواوين الشاعر البرادوني التي نشرها بحياته بتمويل من وزارة الثقافة ما بين عامي 2002 و2004 ميلادية. وسبق لنظام الرئيس علي عبد الله صالح أن قام بتكريم الشاعر عبد الله البرادوني ومنحه وسام الأدب والفنون في عام 1983، وعاد وكرمه بوسام آخر في عام 84.
وحتى بعد تكريم نظام صالح له، إلا أن البردوني استمر في نقده اللاذع من داخل صنعاء نفسها عبر قصائده ومقالاته ومحاضراته، وهو ما جعل حضوره يظل مؤثرا ومزعجا للسلطة رغم تكريمها له. نظام صالح ومن قبله أنظمة الرؤساء السابقين وحتى الأحزاب والفئات المعارضة في البلد جميعهم حاولوا استقطاب الشاعر عبد الله البردوني لصفهم كرمز وطني مغر لهم جميعا، لكن البردوني المتفرد في نهجه لم يسمح بذلك، وأبقى نفسه خارج دائرة التوظيف السياسي محتفظا بصوته الناقد والمستقل حتى آخر حياته. وبسبب عمق مكانته الشعرية والفكرية كان من الصعب على سلطة صالح أو سلطات الرؤساء السابقين أن تقمعه أو تهمشه كليا، فقد تمتع رحمه الله بحصانة معنوية مصدرها مكانته الأدبية العالية، ولهذا ظل صوته جريئا ومسموعا حتى وفاته في أغسطس سنة 1999.